المشاهدون الأكارم، طبتم وطابت أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. نشرة الأخبار نقدمها لكم من تلفزيون دولة إريتريا، نستهلها بالعناوين. إكمال المرحلة الأولى من عملية تحسين مشروع خدمات الكهرباء. صيانة البنى التحتية لترعة تسني على قدر. دعم عيني للأسر المحتاجة في مدينة قلوج. حزب الله يؤكد في بيان مقتل حسن نصر الله. إعلان الاتفاق على إنهاء مهمة التحالف الدولي بالعراق. ولوكاشينكو يهدد بالأسلحة النووية في حال تعرض بيلاروسيا للهجوم. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. اكتملت المرحلة الأولى من مشروع خدمات الكهرباء الذي بدأته الحكومة الإرثية لضمان استقرار توزيع الكهرباء في جميع أنحاء البلاد. وضعت الحكومة الإرثية خطط قصيرة ومتوسطة وطويلة الأجل لزيادة واستدامة المصادر الوطنية القليلة الحالية، لكون الكهرباء تعد شرطا أساسيا لبرامج التنمية الوطنية، وتعمل بجدية على إرساء مصادر الطاقة الرياح والطاقة الشمسية وغيرها. وبناء على ذلك فإن 3 مولدات جديدة وصلت إلى البلاد في أبريل ويوليو الماضيين تم تركيبها في المرحلة الأولى في محطة كهرباء بلزة، وبدأت الخدمات اعتبارا من اليوم 29 من سبتمبر. تولد المولدات الثلاث إجمالي 22 ميجا واط من الطاقة الكهربائية، وتم ربطها حاليا بالنظام الوطني المتكامل، وسيكون لها إسهام في تحسين وانتظام الخدمات المقدمة. وأوضح مدير مشروع تحسين الكهرباء المهندس أبراهام زبايل لوكالة إيرينا أن المشروع الذي تم إطلاقه في نوفمبر 2021 لزيادة تغطية الطلب الوطني يتضمن 3 مراحل، وأن المرحلة الثانية التي قاربت على الاكتمال توفر الخدمة على مدار 24 ساعة. تم صيانة البنى التحتية لترعة تسني على قدر التي تضررت جراء السيول القوية، وذلك بتعاون مؤسسة الغلال والمواشي. وأوضح مدير المؤسسة الرائد كبر أبو إبراهام لوكالة إيرينا أن الأضرار حدثت لفيضان الأودية الصغيرة المتدفقة من فانكو إلى نهر القاش ودخولها في القرية وامتلاء الجسور بالطمي، وقد تم إعادتها إلى وضعها الطبيعي من خلال أعمال الصيانة التي جرت بتوظيف القدرات البشرية والآليات. وقال إن أراضي واسعة تم تنميتها هذه السنة في مزارع تسني وعلي قدر بالشعب والحكومة، وكذا اتخاذ إجراءات عاجلة للصيانة للحيلولة دون إعاقة النشاط الزراعي. وأشار إلى أن أنشطة نفير ستنظم في موسم الصيف لإيجاد حل دائم للترعة. وذكر مدير إدارة ضاحية الثورة السيد برهان يماني والمزارعون عن القلق الذي كان للتأثير السلبي لانهيار الترعة على المزارع، مثمنين أعمال الصيانة السريعة. يذكر بأن الأمطار الغزيرة التي هطلت يوم 28 من أغسطس الماضي في تسني وضواحيها قد أحدثت الدمار على المنازل والبنية التحتية الزراعية والطرق، وجرت الإصلاحات بتضافر الجهود الحكومية والشعبية. قام مكتب العمل والرعاية الاجتماعية بدعم الأسر المحتاجة والمرأة الرعية بعربات الكارو في مدينة قلوج. وأفاد مسؤول الخدمات الاجتماعية في المديرية السيد قبر ميكائيل من قسطاب أن الدعم جزء من الإعانة الحكومية للمحتاجين. من جانبه أوضح مسؤول مكتب وزارة العمل والرعاية الاجتماعية السيد تسفى ألم يوهنس استمرارية الدعم المحتاجين، داعيا للاستفادة الجيدة من الدعم، مشيرا إلى دعم سابق تمثل في تأهيل 7 أسر بمبلغ 10,000 نافة لكل منها. وعربت الأسر المتلقية للدعم عن شكرها، مؤكدة على العمل لتحسين أوضاعها المعيشية. نظم مكتب الزراعة في إقليم عنسبة سيمينار لممثلي المزارعين في مديرية حمل مالو حول الإنتاج والإنتاجية.
تضمن السيمينار المنظم يوم 26 من سبتمبر بمناسبة يوم المزارعين أهمية حماية التربة والمياه والتسميد والبذور المحسنة وإدارة المزرعة. وأوضحت مسؤولة تنمية النباتات في مكتب الزراعة في إقليم عنسبة السيدة كبرى قبر مسكال إدخال بذور الدخن المحسنة في المديرية منذ فترة طويلة، غير أن المزارعين لا يستفيدون منها على الوجه الأمثل داعية لاستخدامها لفوائدها الجيدة. من جانبها دعت مديرية حمل المال السيدة آمنة حاج المزارعين لاتباع إرشادات خبراء الزراعة لرفع الإنتاج والإنتاجية. هذا ونظم أيضا برنامج تبادل التجارب بين المزارعين في الفترة من 23 وحتى 26 من سبتمبر. استشهد في 28 من سبتمبر المناضل معاق الحرب داوود كحساي قبر هوته عن عمر ناهز 67 عاما جراء مرض ألم به. التحق المناضل داوود كحساي بصفوف قوات التحرير الشعبية في شهر سبتمبر عام 1972 وخدم في مرحلة النضال في القوات المقاتلة وصولا لقائد فصيلة. المناضل داوود متزوج وأب ل3 أبناء، وقد وري جثمانها الثرى عصر اليوم 29 من سبتمبر في مقبرة الشهداء في أسمرة. وتعرب وزارة العمل والرعاية الاجتماعية عن حزنها لاستشهاد المناضل داوود كحساي وتقدم تعازيها لأسرته ورفاقه. مشاهدينا الكرام، كانت هذه حصيلة الأنباء المحلية. فاصل قصير من ثم نوافيكم بالأنباء على الصعيد العالمي. أهلا بكم على الصعيد العالمي. أكد حزب الله اللبناني مقتل الأمين العام حسن نصر الله بعد ساعات من بيان الجيش الإسرائيلي الذي أعلن مقتله. وجاء ذلك في بيان رسمي للجماعة قال فيه: لقد التحق سماحة السيد حسن نصر الله الأمين العام لحزب الله برفاقه الشهداء العظام الخالدين الذين قاد مسيرتهم نحو من 30 عاما. وجاء في البيان إن نصر الله قتل إثر الغارة الإسرائيلية القادرة على الضاحية الجنوبية. وكان الجيش الإسرائيلي قد أعلن في وقت سابق مقتل الأمين العام لحزب الله اللبناني حسن نصر الله، وأكد تصفية معظم كبار قادة الحزب اللبناني. كما قال الجيش الإسرائيلي إنه ضرب أكثر من 140 هدفا لحزب الله في لبنان، بما فيها منصات إطلاق تستهدف الإسرائيليين ومبانٍ خزنت أسلحة فيها وأسلحة استراتيجية ومنشآت لإنتاج الأسلحة ومواقع بنى تحتية إرهابية بعضها يقع تحت مبانٍ سكنية في منطقة بيروت. قالت الولايات المتحدة والعراق في بيان مشترك إن المهمة العسكرية للتحالف الذي تقوده الولايات المتحدة في العراق ستنتهي بحلول سبتمبر 2025 على أن يتم الانتقال إلى شراكات أمنية ثنائية. وأوضح البيان المشترك أن التحالف ستنتهي مهمته خلال 12 شهرا وفي موعد أقصاه نهاية سبتمبر 2025. وأضاف أن المهمة العسكرية للتحالف في سوريا ستستمر حتى سبتمبر 2026. وكانت بغداد وواشنطن قد توصلتا في وقت سابق من الشهر الجاري إلى اتفاق حول انسحاب قوات التحالف الدولي من العراق، وذلك وفق خطة يجري تنفيذها على مراحل. وأوضحت مصادر لوكالة رويترز قبل أيام أن الخطة تتضمن خروج مئات من قوات التحالف الذي تقوده أمريكا بحلول سبتمبر المقبل، والبقية بحلول نهاية عام 2026. هدد الرئيس البيلاروسي ألكسندر لوكاشينكو باستخدام أسلحة نووية لمواجهة أي توغل لحدود بلاده من جانب بلدان منضوية في حلف الشمال الأطلسي. وحمل التهديد لهجة غير مسبوقة، وجاء بعد مرور يومين فقط على إعلان تعديل العقيدة النووية الروسية وإدراج بند في نسختها الجديدة يؤكد استعداد موسكو لاستخدام السلاح النووي لحماية الحليف الأقرب بيلاروسيا. وقال لوكاشينكو إن أي عبور لحدود بلاده سوف يشكل الخط الأحمر الذي يعني انتهاكه استخداما فوريا للأسلحة النووية. وزاد في أقوى تحذير لحلف الأطلسي أن الهجوم على بيلاروسيا سوف يعني اندلاع حرب عالمية ثالثة.
في الخبر الأخير في هذه النشرة، أسفرت العاصفة الاستوائية هيلين عن فيضانات خطيرة بولايتي نورث كاليفورنيا وساوث كاليفورنيا بعد أن خلفت دمارا على نطاق واسع عندما بلغت مستوى إعصار كبير أثناء تحركها عبر فلوريدا وجورجيا. وخلفت العاصفة ما لا يقل عن 43 شخصا وإغراق أحياء سكنية وحدوث انهيارات أرضية وانقطاع التيار الكهربائي عن أكثر من 3.5 مليون منزل وشركة. وضربت العاصفة عندما بلغت مستوى إعصار قوي من الدرجة الرابعة منطقة بيج بيند بولاية فلوريدا، مما تسبب في انقلاب القوارب في الموانئ وسقوط الأشجار وغرق السيارات والشوارع بمياه الفيضانات. ونفذت الشرطة وفرق الإطفاء آلاف من عمليات الإنقاذ في المياه في أنحاء الولايات المتضررة من بينها أتلانتا، حيث اضطرت السلطات إلى إخلاء تجمع سكني بسبب الفيضانات. مشاهدينا الأكارم، ختاما لنشرة هذا المساء هذا تذكير بأهم وأبرز العناوين. إكمال المرحلة الأولى من عملية تحسين مشروع خدمات الكهرباء. صيانة البنى التحتية لترعة تسنيع القدر. دعم عيني للأسر المحتاجة في قلوج. حزب الله يؤكد في بيان مقتل حسن نصر الله. إعلان الاتفاق على إنهاء مهمة التحالف الدولي بالعراق. ولوكاشينكو يهدد بالأسلحة النووية في حال تعرض بيلاروسيا لهجوم. سادتي سيداتي، وصلنا إلى نهاية نشرة هذا المساء. شكرا لحسن الاستماع والمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله.